وصفة سحرية طبيعية ألذ من العسل للتخلص من نزل البرد والسعال والزكام على الفور. مع اقتراب حلول فصل الشتاء تكثر نزلات البرد والسعال وهذه الأمراض، ورغم أنها عارضة إلا أنها تؤرق الذين يصابون بها، وقد تستمر الإصابة بها لعدة أيام، وقد تحدث بعض المضاعفات ناهيك عن ضعف النشاط العام للجسم إثر هذه الأمراض. ودائما يبحث الإنسان عن الوصفات الطبيعية والبدائل التي تحل محل الأدوية ليتخلص من هذه الأمراض، ونقدم لكم اليوم وصفة سحرية رائعة للتخلص من نزلات البرد والسعال والزكام في أقل من 24 ساعة. إن الوصفة التي سنقدمها الآن نشرت في دراسة حديثة، والتجربة خير دليل، وفعالية الوصفة تكون فور تناولها وحتى أقل من 48 ساعة على الأكثر، وستزول أعراض المرض بإذن الله. نتحدث عن بعض فوائد مكونات الوصفة قبل أن نقدمها لكم. فوائد الموز: يعمل على تقوية الصحة العامة ويعالج الكثير من الأمراض لاحتوائه على نسبة عالية من المعادن كالكالسيوم، الألياف والحديد والبوتاسيوم، وفيتامينات متنوعة كفيتامين B6 وفيتامين B12، كما وأنه مصدر أساسي لتزويد الجسم بالبروتينات والكربوهيدرات والأملاح، كما وأنه مناسب جدا للرياضيين الذين يفقدون الكثير من الفيتامينات والأملاح والمعادن خلال ممارستهم للتمرينات المكثفة. فوائد سكر جوز الهند: يحتوي سكر جوز الهند على فيتامين إينوزيتول المعروف أيضا باسم فيتامين B8، مما يساعد على علاج الاكتئاب الخفيف ويرفع المزاج. وأيضا يحتوي على إينوزيتول، كما أن إينوزيتول يمكن أن يساعد في تخفيف حالات مثل اضطراب الهلع والاكتئاب والوسواس القهري. ويحتوي على العديد من المواد الغذائية. إنه يحتوي على كميات ضئيلة من البوتاسيوم والمغنيسيوم والكالسيوم والزنك والفوسفور والمعادن الأساسية الأخرى. يحتوي سكر جوز الهند أيضا على المغذيات النباتية، الفلافونويد ومضادات الأكسدة. كذلك فإن سكر جوز الهند يعالج انخفاض مستوى الفركتوز وانخفاض نسبة السكر في الدم، وهو مضاد للالتهابات. وكذلك فإن سكر جوز الهند مثل معظم الأطعمة الطبيعية يحتوي على كمية عالية من الألياف. هذه الألياف الغذائية تعتبر جيدة جدا لعملية الهضم، ويساعد على دفع الغذاء من خلال الجهاز الهضمي. الألياف يمكن أن تساعد أيضا في تخفيف الإمساك والانتفاخ. كذلك فإن سكر جوز الهند يخفض الكوليسترول ويمنع فقر الدم، وهو غني بالمواد المضادة للأكسدة، وهو صديق للبيئة، فهو يحتوي على المكونات الاصطناعية ولم تتم معالجته كيميائيا، وهو بديل صحي وأفضل من السكر العادي. مكونات الوصفة: 400 ملل من الماء المغلي، موزتين، ملعقتين كبيرتين من سكر جوز الهند. أما بالنسبة لطريقة عمل الوصفة، قم بتقشير الموز ثم قم بسحقه ووضع ملعقتين من سكر جوز الهند واخلطهم جيدا، ثم أضف 400 ملل من الماء المغلي ودع هذا المزيج يبرد لمدة نصف ساعة، ثم قم بتصفية هذا المزيج من الماء الموجود فيه، ويمكنك تصفيته من خلال مصفاة. قسم هذا على 4 مرات بمعنى كل جرعة 100 ملل، ثم قم بتناوله 4 مرات في اليوم بمعدل مرة كل 4 ساعات، وسيعجبك طعم هذه الوصفة الرائعة. ومع تطبيق هذه الوصفة لأقل من يومين على الأكثر فإنك تتخلص من نزلات البرد والسعال والزكام. متابعينا الأعزاء، لا تنسوا الضغط على لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد.